مرحبا، اليوم أنا حابة أفرجيكم 5 أفكار لأواعي العيد. Hi guys, I hope you guys are all having a really good Ramadan. Today I'm sharing with you 5 outfit ideas for the Eid holiday coming up soon. And a lot of these ideas are not only functional for Eid, but you can wear them to special events, even Ramadan dinners, and they're all mix and matchable, so you'll notice that a lot of the pieces are like basic white pants or basic blazers, and this is just an easy way to make your outfits more versatile and useful for the rest of the year. So let's get started. Outfit number 1. هي الأوفيت كتير عملية ومريحة لنهار العيد. هو عبارة عن overall أو jumpsuit أبيض مع بليزر مقلمة. وبهذا الأوفيت أخذت البيج تونز بالبليزر ولبقتهم على شنطة والهيلز والحجاب. وأنا أكتر شي حبيته إنه هذا اللون الأخضر الأمرالد كتير دارج بالصيف. Outfit number 2. هذا الجمسوت الكحلي بيناسب هيلز على لون أفتح مثل الفوشيا أو الزهري، وكمان مع أكسسوار رمادي مثل الشنطة والسكارف. أنا بلاقي الأوفرول أو الجمسوت كتير مريح ومرتب لمناسبة مثل العيد، وبحب لبق له أشياء طويلة مثل هذا الكوت الرمادي. Outfit number 3. أنا لبست تحت البليزر بنطلون عريض يلي هو الفلير بانس ومشكوك باللولو أو بالبيرلز من سفله. أنا حبيت لبق له أكسسوار على نفس ألوان البنطلون مع البليزر يلي هو الأسود والذهبي. هي الأوفيت ممكن تكون مناسب لسهرة أو عزيمة المساء لأنه ألوانه كلاسيكي أكتر. Outfit number 4. أحلى outfit عندي بالصيف هو الألوان الفاتحة، وإذا شفت الفيديو تبع graduation look book بتلاحظوا أني لابسة نفس هذا اللوك يلي هو عبارة عن ستايل كتير سمبل، بس القميص عامل حركة بالكت وبالتصميم، وحبيت لبق له شنطة سودا مع ديتيلز ذهبي مثل السكارف والهيلز. Outfit number 5. أنا بحب الأشياء العملية يلي بقدر غيرها والبسها كذا مرة، مثل هي البليتد سكيرت بالآخر outfit يلي لبقته على بلوزة بيضة مع أكسسوار سيلفر. هذا اللوك كتير خرج مناسب outdoors مثل backyard أو أي حفلة بنهار العيد. Thank you guys for watching this video and be sure to look out for future lookbooks. شكرا لمتابعتكم لهذا الفيديو، وبشوفكم إن شاء الله على القناة تبعي عن قريب.